لي. جابك على اللغم، مو قلت لكم اخروا من المنطقة. يا اخي غدا وخر، وين رايحين على الماعز؟ يعني انت شفت لغم ليش دست عليه؟ تدري التنظيم جاي؟ ابتعد ابتعد من المكان، ابتعد. سيدي شلون هسه لازم نفتح هذا، راح تفشل العملية. شو تفتح؟ افتحك الك، افتح اللغم. يفتح هذا تتحرك. شنو؟ لا تتحرك، ننفجر كلنا نموت، لا تتحرك. لا تتحرك سيدي، السيارات جاي اسمعها بدات تتقرب، زعلان. ذولي وصلوا. حاول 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 حاول. سيدي. سيدي راح اخر التنظيم، انت حاول تفتح تمام. الالغام، ماشي؟ لك واحد أنا راح أحاول اخوهم أفكهم. وياهم تمام. ساعده. سيدي انا راح الهيهم، عندي فكرة، تدري شو راح اسوي سيدي؟ شنو اسوي؟ راح راح البس احاول افكهم. انا راح البس اللبس مال التنظيم على اساس اني منهم وبيهم، okay؟ يا رب سترك. احاول اخرهم حتى صاحبي يقدر يفتح الالغام. يا مولانا تراجع قليلا، اريد ان احدثك تمام. بامر. تعال معي. لماذا تؤخرنا؟ تراجع على الخلف. أنت أبا شكلك قواد، كيف أنت معنا بالتنظيم؟